بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا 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 حبايب قلبي، احلى متابعين في الدنيا كلها. طبعا انا ما نزلتش فيديوهات، يعني في فاصل يوم كده ما نزلتش فيه فيديوهات بصراحة. ما كنت تعبانة شوية وبتأسف لكم، ويا ريت كده تقبلوا اسفي حبايب قلبي، احلى متابعين في الدنيا كلها. تعالوا بقى نصلي على الرسول كده، وما ننساش نحط اللايك الحلو بتاعكم. وتعالوا نخش بقى على الفيديو كده بقلب جامد. فيديو روتين كده تشجيعي. اللهم صل على النبي. طبعا انا عندنا شويه مواعين كده على الحوض، وطبعا بجهز بجهز غدا. حتى بطاطس على البوتاجاز والرز برضك على البوتاجاز، وقلت نصور كده مع بعض. وطبعا هاني عندنا انا يا ماما، انا هغسل انا السجاده عزك الله في الحمام، وانا يعني انا اعمل حاجه وانت تعملي حاجه. قلنا توكلنا على الله، وايد على ايد بتساعد. طبعا مسكت المواعين كده، كان عندنا شويه مواعين كده غسلتهم زي ما انتم شايفين كده. طبعا الابله ريهام اللي بتصور هي اللي مصوره هنا وهنا، ويا ريت كده التصوير بتاعها خلي بالكم منه كده، وقولوا التصوير بتاع الابله ريهام عامل ايه. هي قصيره شويه بس مش مشكله، فعايزين نعودها يعني. اللهم صل على النبي. طبعا بنمسك الكوبايات، اول ما نمسك الكوبايات كده اول حاجه حطيت شويه صابون سائل كده وغسلت الكوبايات زي ما انتم شايفينها كده، بترصف رصفان كده. ماشي يا حبايبي. الصابون من السائل اللي انا بغسل بيه صابون ازرق كده، وبسم الله ما شاء الله الرغوه بتاعته حكايه. اللهم صل على النبي. طبعا معايا بقى حله لبن، كان مغلي فيها لبن كده، والحله حله الغطا اللي انا بغسل فيها ديت، اقول لكم والله العظيم اللي هي ملانه ميه قدام مني ديت. الولاد غلوا فيها لبن اكتر من كام مره، واللبن لازق كده في الحله الاستانلس، يعني بهدلتني لحد ما ما عملتها. طبعا المواعين كتير، بس ريهام جايبه على قد تصويره كده بس المواعين ورا كتير، خلي بالكوا يعني اللي مغسوله. فقلت لها تعالي بقى نصور مع حبايبنا كده، نشوف الفيديو بتاعنا التشجيع كده. دي روتين مسائي، خلي بالكوا يا حبايبي. الروتين مسائي بيبقى يعني تشجيعا كده، وبيبقى الوقت الجو هادي والدنيا هاديه، وبتبقى الواحد خلاص يعني فيه هدوء كده وحاجه حلوه. ما شاء الله تبارك الرحمن. جدعانه بقى كده، كل اللي عنده حاجه كده ما يسيبهاش تتركن، لان بصراحه ركنت الحاجه بتبهدل الدنيا والدنيا بتبوظ والدنيا بتتبهدل والمواعين بتكتر اكتر ما محطوطة كده على الحوض بصراحة يعني. اللهم صل على النبي. طبعا زي ما انتم شايفين كده حبايبي، انا كنت ما نزلتش فيديوهات امبارح، لان بصراحة والله كنت تعبانة شوية، ومش عارفة الجو اصلا اليومين دول متغير. يوم الناس جو يوم يبقى حلو ويوم يبقى حر، والدنيا مش متظبطة بصراحة يعني. فربنا يشفي كل مريض يا رب، ويعين الناس على حالها، اللهم امين يا رب العالمين. وينصر اخواتنا كده الفلسطينيين يا رب، واشفي مرضاهم وارحم شهدائهم، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا كده معايا بطاطس كده مسلوقه، وزي ما انتم شايفينها ديت البطاطس ديت ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجه كده عسل. مسكت حبيت البطاطس كده قشرتها واتكيت عليها تكيه كده، بتبقى اكلها تحفه، احسن من بطاطس الصوابع كمان. طبعا برضك عندنا برضك رز معمر، حطاه على العين التانية كده بسخنه على البوتاجاز. فبصراحة الاكل يعني بايت كده من تاني يوم. هنا بقى خلصت المواعين وبغسل بقى الحوض، وبغسل الرخامة كده، والدنيا وبظبط الدنيا. ماشي يا حبايبي اهو. حاجة كده يعني فيديو كده سهل وبسيط وتشجيعي كده منكم. بجهز بقى قلت اسخن كده الرز برضك، حطيت له حته سمنه كده وحطيته على البوتاجاز وهديت عليه، وياخد ودي كده مع نفسه. بصراحه يعني ده رز معمر يا حبايبي، بس فضيته من
من الطاجن، لان عاملاه في طاجن الفخار وما رضيتش طبعا مش هيتسخن فيه، فقمت مفضيه في طاسه كده وحطيته على البوتاجاز. ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني حاجه كده ايه اللي موجود، كل شيء كده قبل منه. طبعا بقى بوريكم المواعين اللي انا غسلتها، ما شاء الله اهيت، المواعين ما كانتش شويه يعني. ودي الطاجن اللي انا كنت عامله فيه الرز، بصفي بقى وباخد ايه اكف على طول. هنا بقى ايه, الاستاذ هاني هيغسل بقى السجاده بتاعه المطبخ اللي انا كنت قلت لكم احنا هنغسلها مع بعض. بصراحه هو قال لي يا ماما انا هغسلها وايه وغسلها، وانا كنت يعني ايه هو شغال وانا شغاله، فالدنيا بتمشي يعني. فهو في الوقت ده وهو بيغسل السجاده كنت انا ايه بجهز فطار بصراحه يعني. كان هو بقى ايه قبل مني، كان هو بيجهز فطار، كنت انا بجهز فطار وهو بيغسل في السجاده. بس انا بصراحه ما جهزتش، ما صورتش الايه التجهيز الفطار. كنت بعمل بتنجان بقى وبعمل بطاطس مهروسه وبعمل اللهم صل على النبي، وعملت فول، وطبعا طعميه، حته جبنه قريش، مش عارفه ايه، وطبق سلطه، والدنيا زي الفل، والاكل كتير والخير كتير، وربنا ايه يشفي كل مريض يا رب. الحمد لله رب العالمين. وطبعا نعمة وفضل الحمد لله، ربنا ايه يدومها نعمة علينا يا رب، ويحفظها من الزوايا. اللي موجود موجود، والحمد لله نحمد ربنا عليه. طبعا الاستاذ هاني هنا مسك الايه السجاده، هنا زي ما انتم شايفينه دي شامبو غسيل يا حبايبي بتاع السجاد او بتاع القيسه او تغسلي بيه، ما شاء الله شوفوا الرغوه بتاعته تحفه. الكيلو فيه تقريبا كده ب8 جنيه، حلو قوي وبرغي كده، احسن من الاريال واحسن من الايه من اي حاجه. برغي يعني مش كلام زي ما انتم شايفينه كده. حطينا ايه قيمه ربع كوبايه كده في الجردل، وقمنا مليان ايه الجردل على ميه، وزي ما انتم شايفين كده برغي رغوه حلوه. وريحته بقى ما اقولكوش، ريحته تحفه، ريحته حلوه قوي. حلو يعني. كفايه الرغوه بتاعته هتخليك يعني الواحد هيغسل مش هيحمل هم الغسيل، هيغسل اكن الاريال الواحد بيفضل يفضي اريال ويفضي صابون ومش عارفه ايه وبالطفى كده وما بيبقاش حلو. لكن بصراحه دي ايه برغي رغوه حلوه كده وجميل ما شاء الله يعني. ايه غسل السجاده وخلاها زي الفل، ربنا يبارك فيه يا رب. وايه والدنيا تمام الحمد لله رب العالمين. طبعا بعد ما غسل السجاده هيمسك بقى الايه هينفضها حلو ويعني ويصفيها حلو من الميه. وبعد كده طبعا اعزكم الله بيمسك بقى الحمام والقعده والكلام ده بيغسله بخلاها زي الفل. بس بصراحه يعني ما صورناش الكلام ده، لان برضك مش الغسيل العميق اللي انا بغسله طبعا وكده. بس ايه قال انا غسلت، قلت له ماشي يا سيدي كتر خيرك وايه بارك الله فيك. المهم ايه زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي غسل السجاده وخلاها، شوفوا السجاده بقت عسل اهي. هيمسكها بقى يطوها كده الحمد لله. وبتهيألي كسر برضك المساحه، بتك عليها قوي، كسر الايد بتاعتها.